25 in one day, all the day or half day work? Oh, one day. One day work 25. اه very low. اولي يا دي نتوما شحال راكم تدخلوا في النهار هنا كي تخدم livraison؟ قال لي 25 دولار شريك. برتغال الفقر، يخدم نهار كامل livraison باش يدخل 25 دولار. بصح خاوتي هادو مصابرين على كوارطهم، كمشي على جال كوارط والله ما يريحوا. 25 اورو تخدم نهار كامل من الصبح لليل. Brother, go in France, go in Germany? I have only TRC card. This card is not working permit. Ah, you stay here for document? Okay. No, I have document. Yes, but you can't work with this document in Germany. Yeah. I understand. Brother, good luck. Thank you so much. Good luck, good luck. You're welcome. ربي يقدرك. شي سهله. قال لك عندي الاقامه تاع البرتغال، الاقامه تاع البرتغال ما نقدرش نخدم بها في، بصح تقدر دير قوالبك وتخدم عادي. البرتغال بلاد تحواس، بصح باش تخدم فيها صعيبه. صبرت نزيدو نشوفوا هادو WC toilette باطل دايرينهم للشعب كاع. هذه باطل خاوتي، اللي يحب يجي التواليت تاع البلديه تاع الحكومه كيما راكم تشوفوا نقايه انتيك، فاهم؟ هنا واش كاين؟ الدوش. هنا تجي تدوش باطل في سبيل الله، باش الناس الفقراء هادو اللي يخلصوا 25 اورو كيحب يدوش ولا يجي التواليت هاي لك. Aberto todos os dias، تفتح كل يوم على 8. خاوتي البرتغال بلاد السياحة، بلاد الفلوس، وتشوف الفلوس متوفر من كاع الجنسيات، بصح زعما باش تعيش وتخدم هنا صعيبة شوية.